Problème 7, partie H, page 69. Résout X2 سؤال. résout. Que veut dire résout? Trouve la valeur ou les valeurs de X. Trouve les valeurs de X. X de degré 2. Donc, deux valeurs pour X. بداية كيف بدي انتبه عليها أنا للإكسبرسيون؟ هاي الإكسبرسيون كلياتها كان في عندي تيرم فيها بروميير تيرم، دوزيام تيرم، تروازيام تيرم. معناتها أنا عندي تروا تيرم. تروا تيرم كم احتمال لإلها؟ ايدونتيتي روماركابل دغري. تروا تيرم مين ايدونتيتي روماركابل؟ ليش؟ لأنه الخطوة أول شيء بدي أشتغلها إكسبرسيون، برجع بذكر فيها إكسبرسيون إيجال زيرو. اكسبرسيون ايجال زيرو شو لازم تصير؟ x2 موان 4x. هاي 12 بجيبها لهون شو بتصير؟ موان 12 ايجال زيرو. طيب تاني خطوة اللي قال لي شو بدي اشتغلها؟ فاكتوريزي. الفاكتوريزي كم لنا احتمال انا عندي؟ فاكتوريزي كم احتمال؟ اول شي فاكتور كومون. هيدول كتير كنا حاكيين فيهم، ضل ارجع عيدهم. اول فكره هي الفاكتور كومون. تاني شي الايدونتيتي روماركابل، 3 ايدونتيتي روماركابل. A2 plus 2AB plus B2 او A2 moins 2AB plus B2 او A2 moins B2. طيب هدول احتمالات الفاكتوريزي. بطلع باللي عندي اياه. انا عندي ترواتير. ترواتير معناتها واحدة من هدول التنتين. اول شيء ما عندي فاكتور كومون بيناتهم. هون في اكس، هون في اكس، هون ما في اكس، معناتها ما في فاكتور كومون. هون ما في كوفيسيون، هون في كوفيسيون، هون في كوفيسيون، ما في فاكتور كومون بين هالثلاثه تيرم. معناتها هيدي التغت هاي الفكره. هلا هدول ثلاثه تيرم معناتها واحدة من هدول التنتين. هيدي دو تيرم مانا ثلاثه تيرم. هيدي ثلاثه تيرم وهيدي ثلاثه تيرم. 1 2 3 1 2 3. بيجي بطلع فيها هيدي A2 موان 2AB. بس هون شو هون؟ موان B2، ما في بلس B2. هي شو لازم تكون؟ بلس B2. هون شو في عندي؟ موان. معناتها هيدي هي ذاتها هي، بس في ناقص عندي البلس B2. شو صاير؟ ناقصة البلس B2. معناتها كأني عم بقول أنا بدي زيد هون بلس B2 موان B2. بدي زيد بلس B2 موان B2. كيف يعني بدي زيد بلس B2 موان B2؟ بتصير الاكسبرسيون بهالشكل هيدا. هاي الاكسبرسيون موجودة عندي x2 موان 4x موان 12 ايجال A0. هيدي هون A2 مضبوطة، الموان مضبوطة محلها. 2AB هيدي 4x 2AB. شو ناقص هسه؟ البلس B2 موان B2 موان 12 ايجال 0. لكن شو بدها تصير الاكسبرسيون؟ هاي الموان 12 ما عليها فيها، خلص بحطها على جنب. انا شو بيهمني؟ لاقي البلس B2. B2 بلس B2 منا موجودة، ما في بلس هون. في موان 12. الموان 12 معناتها خليها على جنب. تلاقي البلس B2 معناتها بحط بلس B2 موان B2. هلا شو بدي يجي؟ بدي دور قديه بتطلع على البي. كيف يعني بدي ادور قديه بتطلع على البي؟ اول شيء هيدي A2 ايجال x2. دغري بيجي على جنب بكتب A2 ايجال x2. دونك A ايجال x. الكري راديكال براديكال بيروحوا، يعني الكري هون والكري هون بيروح. شو بتطلع الA؟ بتطلع الA ايجال x. تاني وحدة مين هي؟ 2AB. 2AB ايجال 4x. انتبهوا ليكوا هون ما اخذت لموان مع بعض. شو اللي عليها فيهم؟ بتركهم هيدول موجودين. ال 4x هي 2AB. معناتها بيجي بكتب هون 2AB ايجال 4x. هيدي الA بدها طلعت مع x بحطها محلها. 2xb ايجال 4x. انا بدي b ايجال 2x. شو بصير فيها؟ كوفيسيون للبي بتنزل لتحت. 2x 4x من فوق. x و x بيروحوا. 4 و 2 شو بيصير؟ بيطلع جواب معي b ايجال 2. شو طلعت البي؟ ايجال 2. انا شو بدي؟ بدي ب 2. معناتها b او كاري ايجال 2 او كاري. b 2 ايجال 4. b او كاري ايجال 4. شو بيجي بعمل دغري؟ بعبيها لهي هي ذاتها. الA 2 شو هي الA 2؟ x2 moins 4x plus 4 moins 4 moins 12 ايجال 0. شو صار عندي؟ هيدول الثلاثة. لهيك هيدول الثلاثة
A2 moins 2AB plus B2. شفتوها؟ شو بيطلع جوابها؟ A2 moins 2AB plus B2 شو بيطلع جوابها؟ A moins B au carré. A moins B au carré. جوابها شو لازم يكون؟ A moins B au carré. Moins 4 moins 12 c'est moins 16 égale 0. هلا بعبي ال A وال B. شوفوا هون شو بدي اعبي؟ A ما بدي اعبي A2. ال A شو هي؟ X. الموان بتنزل محلها. ال B شو هي؟ ال B هي 2. الكاريه بتنزل محلها. موان 16 ايجال 0. طيب هون انا خلصت؟ لا لسه ما خلصت. لوين بدي اوصل؟ للفاكتوريزي. الفاكتوريزي شو معناتها؟ برودوي دو دو فاكتور او بليزيور. برودوي de 2 ou plusieurs facteurs du premier degré. لكن شو معنى الفاكتوريزي؟ بدي اوصل لبرودوي دو 2 ou plusieurs facteurs du premier degré. طيب انا هون عندي فاكتور du premier degré بس ما برودوي. شو صار في عندي؟ موان. ما عاد برودوي، صار في عندي موان. معناتها لسه ما خلصت، ما وصلت لبرودوي دو 2 ou plusieurs facteurs du premier degré. طيب هلا كم صار عندي تيرم؟ الفاكتور كلياته بحسبه تيرم واحد. موان 16 معناتها هيدا تيرم وهيدا موان، هيدا دوزيام تيرم. شو صرنا؟ دو تيرم. دو تيرم كمان بدي ارجع اعمل لها فاكتوريزي. وين هي دو تيرم؟ ليك دو تيرم هي A2 موان B2. يعني صار عندي الشكل هون A2 موان B2. شو جواب ال A2 موان B2؟ A موان B A plus B. ال A2 هي x موان 2 au carré. ال A شو هي؟ x موان 2. يعني من جديد باخد على جنب. من جديد ال A2 شو هي ال A2؟ كلياتها x موان 2 au carré. معناتها ال A شيل الكاري عنا شو بيطلع جوابها؟ x موان 2. ال B2 هي 16 يعني هي 4 au carré. donc ال B égale quoi؟ égale 4. شو الجواب تبع ال A2 موان B2؟ جوابها A موان B A بلس B. صح؟ شو بدي يجي اعمل انا؟ بعبيهم تابعي. الفاكتور محلها. ال A شو طلعت؟ x موان 2. حط لها الفاكتور اللي لها. كونه صار في فاكتور بقلب الفاكتور بحطها كروشيه. موان ال B اكوات ايجال ال B سي 4. هلا من جديد سكر الكروشيه لأنا فتحت كروشيه. ال A شو هي؟ x موان 2 بلس ال B شو هي؟ 4 égale 0. Donc x moins 2 moins 4, x moins 2 plus 4 égale 0. x moins 6, moins 2 moins 4 moins 6, x moins 2 plus 4 plus 2 égale 0. شو صرت هون أنا؟ produit de deux facteurs du premier degré. هلا صرت فاكتوريزي جاهزة. شو الخطوة اللي بعد منها؟ chaque facteur égale 0. Donc x moins 6 égale 0, x égale 6 ou x plus 2 égale 0, x égale moins 2.